السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم ديسير بحجم كبير، ديسير اللي هماوي اقتصادي والمذاق يا سلام، وغير بترد الحليب اي هلاله. نخليكم مع المكونات. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمكونات هنايا عندي ايطرون تاع الحليب كامل دسم كما كتشاهدوا. غادي نحتاج لواحد 4 ديال المعالق كبارين ديال المايزينا اولا نشا الذره، وغادي نضيف 4 المعالق كبار تاع سكر سنيده. السكر كيبقى حسب الذوق، دائما كنقولها، يعني بغيتو تنقصوا بغيتو تزيدوا في الكميه. صافي غادي نخلط هاد المكونات مزيان حتى غادي تنسجم ليا هذيك النشا مع هاد الحليب والسكر غادي يذوب، وغادي نحطهم فوق من البوطه على نار مهيله حتى غادي يعني يبقاو يطبخوا، يبقى يعقد لي شويه الخليط. وغادي نضيف واحد ملعقه كبيره من هاد مسحوق الفانيلا، هذا صراحه كيكون زويون. ومن بعد باش تعقد ليا لا كريم عاد غادي نضيف ليها واحد لابواط ديال الجبن. فخليكم معايا باش تشاهدوا باقي المراحل. هنا من بعد ما بدا كيعقد لي شويه الخليط غادي نضيف ليه هذيك ملعقه كبيره ديال مسحوق الفانيلا اولا 2 خنيشات بالنسبه لك كانت عندكم شاسيات. كنزيدوا واحد 2 نتاع الساشيات ديال سكر الفانيلا، فيعني حتى هما كيقضيو الغرض. وغادي نخلط مزيان ونضيف ونرجعوا للعافيه حتى كيعقد لي بهذا الشكل هذا كما كتشاهدوا، يعني راه كيبقى يعقد. وخصو ضروري يكون على نار مهيله، كنأكد عليها باش ما كيلصقناش من التحت ديال، يعني ما كيتلصقناش هذيك النشا والسكر. صافي دابا غادي نضيف هذيك العلبه ديال الجبن. فبالنسبه للجبن هنا كيبقى لكم اختياري، يعني اللي بغيتو واللي حبيتو. يعني كانت عندكم فيلادلفيا، كان عندكم الماسكاربون، الجبلي، الجبن العربي، المهم اللي كانت عندكم قديو بها. فانا هنايا كيف ما كتشاهدوا يعني استعملت الجبن اللي كيتباع في المحلات. صافي هنا غادي ناخذ هذا المول اللي ما كيلصقش، يعني ما غاديش ندهنو ما حتى شي حاجه، ما نحتاج له والو. وغادي نكب نصف الكميه ديال هذيك لا كريم اللي ديجا يعني خلطتها مع الجبن كما كتشاهدوا، نصف الكميه. ففريمون كيجي رائع، وداك لوغو ديال الفاني كيجي خطير صراحه. كنتمنى انكم تجربوه. فراه ديسير يعني اللي ساهل وبحجم كبير وكيجي بنين يعني، وفي نفس الوقت يعني ما فيش شي حاجه اللي صعيبه او لا، يعني كل شيء كاين عندنا متوفر. صافي كنحاول نستفاد البسكوي هذا. فبالنسبه للبسكوي عفوا كيمكن لكم تستعملوا اللي كان عندكم، فيعني هذوك لي بودوار ديال تيراميسو اولا حتى الا كانت عندكم تشويش نتاع الكيكه بقى لكم اولا يمكن لكم توضعوها. فالبسكوي كيبقى اختياري لكم، دائما كنخلي لكم الحريه، يعني الحاجه اللي كانت عندكم استعملوها، ماشي بالضروره الحاجه اللي استعملتها انا. هنايا كما كتشاهدوا وغادي نزيد واحد طريفات نتاع الفراوله اولا الفرامبواز اولا يعني اي نوع تاع لي فخوي بغيتو تزيدوه، مثلا طريفه البنان. هي ملي كتكون بحال هيدا في لي فخوي غوج كيعطيو واحد يعني واحد الجماليه مع هاد مع البيض، راكم كتعرفوا يعني كتجي داكشي متناسق. فانا هنايا ضفت هاد شويش نتاع الفراوله اللي ديجا كنت عسلته، كيعجبني هكاك معسل، يعني كيكون رطيب بواحد شويش. يعني كنتو ما بغيتوش تعسلوه كتوضعوه هيداك طبيعي. صافي غنحاول يعني نوضعوها هيدا كما كتشاهدوا عشوائيا، ماشي يعني كنستفوا اولا. ومنين غادي نسالي غادي نعاود نضيف الكميه اللي متبقى ديال لا كريم، غنغطي بها من الوجه مزيان كما كتشاهدوا. كنتمنى انكم تجربوه وترسلوا لي يعني في الخاص بالنسبه للناس اللي عندهم الاخضر ديالي اولا عندهم صفحه الانستغرام ديالي شاركوه معايا. فهاد الديسير انا خديته من عند الاخت ناديه اللي كنقدم ليها تحيه كبيره. صراحه ديسير في المستوى، يعني يقدر يوجدوا اي واحد، فما فيش يعني شي مكونات اللي مكلفه، فكل شيء متوفر عندنا. هانتوما كما كتشاهدوا يعني كنحاول نغطيها كامل الوجه ديالها.
صافي. وغادي نحاول نقد ليه داك الوجه باش يعني منين نوضعها في الصحن تاع التقديم ما كتكونش مايله او لا، فهمتوا؟ صافي غادي نوضعها واحد شويه تبرد يعني على درجه حراره المطبخ. ابخي غادي ندخلها للثلاجه باش تبرد مزيان وتماسك وتشبر في راسها كيف ما كتشاهدوا. هذه الطريقه باش كنحاولوا ان نساعدوها باش ما كتهرس ما حتى شي حاجه. كنضغطوها هيدا على الجوانب باش كتزول بكل سهوله. هانتوما كما كتشاهدوا يعني دغيا دغيا كتهود من المول. هانتوما يعني جميع المراحل صورتهم معكم بلا ديتاي. صافي هنايا غادي ناخذ واحد انتما كما كتشاهدوا المول عفوا يعني ما لصق فيه حتى شي حاجه. هنا خديت واحد الملعقه كبيره نتاع حليب بودر وغادي ندردرها فوق من الوجه ديال هاد الديسير. فتداك الحليب كيزيد يعطيها واحد المذاق اللي رائع، وفي نفس الوقت النكهه نتاع الحليب بودر مع سكر الفاني يعني كيتماشاو مع بعضياتهم. يمكنكم تدردروا عليها شويش نتاع الكاكاو يعني الا كنتو كتبغيو الكاكاو. صافي هذه هي من بعد ما وجدات قدمتها وزينتها بشويش نتاع الفراوله. هاد الزين دائما كنقولها وكنأكد عليها في اي ديسير وفي اي حلوى عملتها كيبقى لكم اختياري وبالحاجه اللي متوفره عندكم، يعني ما تكلفوش على راسكم، وفي نفس الوقت هايده تعملوا شي حاجه اللي مزيونه وتفرحوا بها وليداتكم وتكون صحيه او ميم طون. فهنا غادي نقطع معكم واحد طريف. انتما كما كتشاهدوا يعني متماسكه كي بحال كتقطعي الكيك، ماشي شي حاجه اللي باش ما تقولوليش النشا ما صدقتناش ما جمعتناش، حيت بزاف نتاع الناس اللي شفتهم كيقولوا هاد الهضره هادي. بحق كنتمنى انكم ان شاء الله تجربوها وغادي تعجبكم بنفس الطريقه. غير تبعوا المراحل اللي شاركت معكم وان شاء الله غادي ينجح معكم من اول مره. فبهكذا كنجيو للنهايه ديال لا فيديو، وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتجربوها. اكيد غادي يعجبكم، انا مأكده ما كنشارك معكم غير الحاجات اللي كتعجبني. كنقول لكم شكرا على المتابعه ورمضان كريم مره اخرى، وبقاو دائما معايا. فان شاء الله غادي نقدم لكم كل ما هو جديد وكل ما هو سهل وبنين وصحي. خليت لكم الراحه ونهاركم مبروك، مع السلامه.